اذا السلام عليكم، تحية طيبة جديدة متجددة، أزول فلاون للجميع، جمعه طيبة مباركة لكل الاحرار الشرفاء الواضحين الغير منافقين الغير انتهازيين الغير مبردعين. اذا في شمال افريقيا والعالم والمتوسط، اذا مباراة الجيش الملكي المغربي واتحاد العاصمة الجزائري على الساعة 8 في ملعب اسمحوا لي 5 جويلية بالعاصمة الجزائرية، مباراة وديربي حماسي كبير. وقدروا ندخلوا في الترحيب. مرحبا بخوتنا المغاربة، ومرحبا بأهل الكرم والضيافة والجود والطيبة والأخلاق، مرحبا بالحضارة، مرحبا بولاد ابو تاشفين وبن بطوطة، مرحبا بولاد عبد الكريم الخطابي، مرحبا بولاد الشرفة، مرحبا بالمملكة، مرحبا بالحضارة، مرحبا بالتاريخ. البلاد بلادكم والارض ارضكم، وحنا خوت وجيران وشعب، ونشوفوا مباراة ان شاء الله مليحة، واللي يربح بصحته وما يهمناش. تربحونا 2-0 3-0، نربحوكم 2-0 3-0 بصحتنا، واللي فات هذاك هو. وماذا بينا الترجي، بدا بينا النجم الجيش الملكي ولا الرجاء ولا الوداد ولا الشبيبة ولا السياربي ان شاء الله يديونا القاب في هذه المنافسة الافريقية. ومرحبا بكم، وراكم عند خوتكم، وما بيناتنا غير الخير والمحبة والاخوة وكل شيء. مرحبا بكم، والارض ارضكم والبلاد بلادكم، وكما قال الله، الله لا يقلع، الله لا يخلي الوسخ بين الضفرين. ايوا الله لا يخلي الوسخ بين الضفرين. المهم بجيش الملكي اتحاد العاصمة، مباراة تحدثت عليها، وان شاء الله نشوفوا المتعة والفرجه الجماهيرية، والاكيد ان المسامعيه انصار الاتحاد راح يكونوا ان شاء الله بقوة، ويعني يديروا لنا متعه وتيفو و les fumigènes كما داروا لنا ابناء القبايل وابناء بلوزداد. المهم نمشيو للمباراة تاع اللي هضرنا عليها تاع التراخي التونسي والشبيبة القبائل الجزائري، واللي كان فيها ظلم تحكيمي واضح عند تسجيل الهدف، وكان كاين 3 كرات فوق ارضية الميدان وسجل الهدف، ولا اعلام يتحدث ولا اي شيء. لو حدث هذا مع فريق مغربي لا سخر ابناء الكازيرنات كلوب دي بان باريس كل الاله الاعلامية الراشيه المرتشيه المهترئه لا يربحها لكي تسب المغرب والاقجاح والمؤامرات واسرائيل والمريخ السماوي والمريخ السوداني وطيطيطيط وفرنسا وامير ديزاد وزيطوط وكدا ومنا والبطاطا وكاع يجيبوهم. كان زعما صرا حاجة مع المروك، هذيك صرا مع التراخي التونسي. ما نفقش ربكم، ما نفقش السواوي تاع مواتكم، غير لا تقبضوا الطريق وتوليو نيشان وما توليوش نيشان، واناني موراكم. عندنا تاني bon CRB خسرت ب score شوية كبير. CRB ما نظنش ترجع، CRB يعني صعيبة بزاف، خاصة ان المدرب التونسي محدود المستوى وما يعرفش. كنت تحدثت. وبالنسبة للشبيبه مازالني طامع باش تكاليفي في تونس اذا كان هناك تحكيم عادل. السلام عليكم، صحيتو مغاربة خويا المغربي.